بسم الله الرحمن الرحيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا وأطعنا الله ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد إنما يريد الله يذهب عنكم الرجس أهل البيت إنما يريد الله يذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله يذهب عنكم الرجس أهل إنما يريد الله ليذهب
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.